ارجع لنا بالعزم، قوم يا بطل وبقوة الإيمان في قلبك، كمل طريق العلم والتعليم، إنسان كريم، دكتور عظيم، من نسل كله طيبة وكرم، وانت الهرم. في العلم تبني صرح عالي للحياة، وفي الأدب بنيت كتير، مويل لشط النيل بترسمها بأناملك، وإحنا على دربك نسير. واليوم نحيد عن الطريق الصح، أشجار كناريا كلها بتغني للقدمين، وبتدعي للرحلين، وبتفتح الأبواب لكل الطالبين، ترانيم بتطلع من خيوط الفجر تمحي معالم الليل البهيم. شمس الشموس طلعة بتغسل عيون الطيبين، تمسح دموعهم بالندى البكري، وهم للغطان طلعين، وبالإيمان شايلين، وللعيدان حرسين، وعالسكك صبرين. غنوة في وردية مصانع مصرنا، نسمة حلوة بتهفهف على جبين المغرمين، ارجع لنا ببسمة ضياك، نسمة صباك، ضحكة فناجينك مع رؤياك، بسمة رياحينك مع موسيقاك، حبك لمصر وللوطن وللجنود الساهرين. دعمك لكل السالكين طريق العلم، وبالأمل مستبشرين، وللعمل متوكلين، وانت اللي مادد يدك الطهرة لكل الجيل وكل أجيال التعلم والعلوم، والنابغين والحارسين والساهرين، والعاشقين مصر الضياها، والحافظين نغمة صباها، والفارشين قمرة سماها، وردة في عيون القادمين. وانت ابن نيل الغارسين، بذرة ثمرها بالعرق، وعلى الإله متوكلين، ورب عطينا ورضينا، طلع لنا من صلبها راجل متين، واحنا إليه متشوقين، فارجع لنا علشان نكمل حلمنا من بين بساتين المنى، طالع معطر بالجبين. ارجع لنا قصيدة للشاعر
محمد عبد القوي حسن، مهداة إلى الصديق الدكتور جمال التلاوي.